صباح الخير. اليوم احنا يم مطعم ابن الشيخ، راح نشوف ايش عنده اكل ونجرب ونعطيكم راينا. تعالوا خلينا نشوف ايش عندهم اكل، ايش راح يقدمون لنا اليوم. عليكم السلام. شلونك ورحمة حبيبي؟ الله، حياك صحة. الله، حياكم. عافيتك. شلونكم، صحتكم، احوالكم؟ الحمد لله. يا مرحبا. اليوم احنا جايين نتريق يمكم، ايش عندكم ريوق؟ حياكم الله. يودون. والله عندنا كباب لحم طلي ما سامرة. تمام. اي نعم، وعندنا التكه هاي هذني منهن ونقصهن. تمام. الخواصر والخفيف هاي كلها نسويها كباب. تمام. واللبه مالت الفخذ نسويها تكه. تمام. قوزي، هاي القوزي هي نفسها نفس شو اسمه البيها، اذني نسويها قوزي. هاي نقطعيها، القطعة مالتنا 350 جرام. ما شاء الله. كلها لحم ما سمرة هاي. فرمون. اي نعم، هاي عندنا المثرام. مباشر. مباشر، هاي مباشر، هاي الماكينة موجودة، جيب عاشت. الطشت ونثرم. عاشت وهاي إيدك. التكه قدامك نقطع للناس وما يكون الا خاطركم طيب. تمام. اي نعم. احنا اليوم نريد انتم عندكم ريوق، صح؟ اي نعم، عندنا ريوق صباحي، عندنا بيض ومخلمه وعندنا باقله بالدهن وكافة انواع الريوق. الدهن دهن حر لو دهن عادي؟ عندنا دهن حر وعندنا دهن عادي. حلو. اي نعم. بس اليوم احنا جايين نريد نذوق المشاوي مالتكم. مشاوي، هاي التكه هاي قدامك احنا نقص. تمام. اي. اذا نسوي لنا اي، نقص للزبائن، هاي ما عندنا اشكال، شلون يريد نمشي وياه. عاشت ايدك. هاي نقصها من هين ونسوي له تكه. عاشت ايدك. اذا احنا اليوم على ذوقك نريد مشاوي. حياكم الله، هاي عندنا هاي الكباب مالنا هم نفس الشيء، هاي قدامك. هذا ثرم مباشرة. مباشر، هاي الكباب احنا عندنا النفر ثلاث شياش. حلو. ثلاث شياش كباب طلي، ثلاث شياش ب 12,000 دينار. حلو، عاشت ايدك. وعندنا النفر الكيلو 25,000 دينار. عاشت ايدك. هاي بالنسبة للكباب، وهاي تكه قدامك شيء. وعندنا شغله ثانية، عندنا هاي كباب دجاج. كباب دجاج. كباب دجاج هاي احنا نجيب الطليان، نجيب نقص الشحم ماله. تمام. الزايد هاي نخليه على كباب الدجاج، شحم الله شاهد نجيبه ب 19,000 دينار. صحيح. صافي نسوي. صح. بس نخلي بصل وهاي شغلات، يعني بصل. الخبطه مالتكم. اي، زايد كرفسات خلطة وفلفل مالتكم. داره. تمام. اي نعم. عاشت وملح إيدك. فقط وياه. اذا ننتظر المشاوي ونعطيكم راينا. حياكم الله. حياكم. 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 الف هلا. هذا شيشين تكه، نزلنا واحد كباب، راح نذوق ونعطيكم راينا. بسم الله. وهاي المقبلات من ضمن المشاوي، هاي الحمص مطحينة، راح نذوقها ونشوف. طيبة. هاي هيك تسوي لها، يلا الله الله. والشاي يجيب كوري كامل استكان، تمام، استكانين، هذا الشكل يجيك هيك ترتيب. مثل ما عودتكم، ورا ما نطلع من المكان نقول لكم شنو راينا بيه. اللحم عراقي 100%، يعني انا جيتهم فجأة لقيتهم دي ينزلون باللحم عراقي 100%، اللحم مالطني صغير، والمشاوي مالتهم يعني كلش طيبة، لأن اللحم عراقي حقيقة. أنطيهم 10 من 10، يستاهلون واحد يعيد الزيارة لهم، وأنا راح أرجع عليهم، أنا أخذت حتى سفري، أكلهم كلش طيب للأمانة. أنصح يعني الكل يزور هذا المطعم، ونشوفكم فيديو ثاني وين راح ناكل بسامرة.